اليوم جايبه لكم فيديو في القمة. كريم من أفضل الكريمات اللي بتستخدم في الصيدليات، وبينصح بيها أطباء كتير جدا لأنه أفضل كريم للوجه، وبيعمل على إزالة جميع أنواع البثور وبكل أشكالها، وبيعالج الأمراض الجلدية الأخرى اللي بتنتج عن التعرض للبكتيريا أو الجراثيم اللي بتكون بيحملها الهواء، واللي بتؤدي لالتهابات في البشرة. تعالوا نتعرف على أهم مرهم أو كريم موجود دلوقتي في الصيدليات من حيث فعاليته ومن حيث مميزاته وعيوبه ورأيي فيه كمان والسعر بتاعه. تابعوني للنهاية واشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوني. فأنا إيمان ودي قناتكم، قناة معلومة علشانك. يسعدني اشتراككم في القناة. أنا إيمان مهتمة بمجال العناية بالبشرة والشعر والجسم، دايما بحب أقرأ في المعلومات دي، فأي معلومة بشوفها ان هي بتفيدكم على طول بطلع بدون اي تردد ان انا اقولها لكم. فلو عندك اي سؤال او استفسار او اقتراحات لفيديوهات جديدة حابين اكلمكم عنها الفترة الجاية، اكتبيها لي تحت وانا من عينيا الاتنين. بحاول ارد على جميع الاسئله. صلوا على الحبيب قلبكم يطيب وحطوا لايكات كتير، ويلا بينا نبدا على بركه الله. بيميز الكريم ده ان هو مش بس مجرد علاج موضعي، ولكن هو نجح كمان ان هو يخفف الالام الناتجه عن البثور والالتهابات والتهيج، وان هو بيقلل بشدتها بشكل كبير. فعشان كده هو رائع وتحفة. يعتبر كمان من الحاجات المسكنة اللي بتقلل شوية من التهيج والالتهابات بفضل تركيبته الرائعة اللي بتعتبر مضاد للبكتيريا اللي بتصيب الجلد، وكمان بيحارب الالتهابات اللي ممكن تهاجم الجلد وتسبب البثور والحبوب. بالنسبة للفرق ما بين المرهم والكريم فيزوديرم، يعني ممكن تكون المكونات الفعالة نفسها وبنفس التركيز، ولكن الفرق ما بينهم بيرجع لكمية الزيوت والمية الموجودة في كل حاجة فيهم، وبتؤدي طبعا الحاجات دي لاختلاف القوام. يعني المرهم ممكن تلاقيه قوامه دهني شوية فصعب امتصاصه. المرهم بيتحط اكتر على الاماكن الخشنة واللي ما بتكونش رطبة زي الركب والاكواع، انما الكريم بيكون قوامه سهل الامتصاص، مش بيسيب اي ملمس دهني وسريع الامتصاص. مرهم فيزوديرم خلي بالكم الاخضر ده يعني بحس ان هو بطيء شوية في الامتصاص، فبالتالي بيفضل فترة طويلة على الجلد، مناسب اكتر للبشرة الجافة. انما الفيزوديرم الاحمر بيمتص بشكل اسرع، مش بيسيب اثر دهني على البشرة، فهيكون مناسب اكتر لاصحاب البشرة المختلطة واصحاب البشرة خصوصا اصحاب البشرة الدهنية. عشان كده بيتميز فيوزيديرم ان هو علاج فعال في دمامل الجروح بمختلف انواعها، بيقضي على البكتيريا اللي بتتراكم في الجروح والجلد بسبب العدوى. كمان بيساعد كريم فيوزيديرم على علاج الخراجات اللي بتتكون على سطح الجلد. بيمنع تكون المواد البكتيرية الضارة اللي ممكن تكون تسبب ألم شديد في المناطق المصابة. وكمان أظهرت بعض الدراسات ان انتوا تقدروا تستخدموا الكريم لعلاج حب الشباب والتخلص منه بشكل نهائي. كان طبعا لازم تكون تحت إشراف طبيب، لأن ده كريم طبي وليس كريم تجميلي، فمهم في أي حالة من الحالات إن احنا نستعمله تحت إشراف الطبيب. كمان أحيانا بعد التقشير بالجلد بالليزر أحيانا بتظهر البثور في بعض مناطق الجلد، و بعض الدكاترة بينصحوا بهذا الكريم لتقليل شوية من التقشير. كمان الكريم بيساعد في علاج الالتهابات والبثور والدمامل اللي بتظهر في أماكن متفرقة من الجسم في فترة زمنية قصيرة. طيب ايه هي الارشادات اللي مهم ان نكون عارفينها قبل استعمال مرهم فيوزيديرم؟ يفضل استعمال الكريم تحت اشراف وتوجيه طبي، وعادة ما بيكون بيستعمل مرة واحدة بس في اليوم، وفي الحالات الشديدة جدا بيتم وضعه مرتين في اليوم، مرة في الصبح مرة في المساء او على حسب رؤية الطبيب. وقبل وضع الكريم ضروري ومهم ان احنا نغسل ايدينا كويس جدا، الا لو كانت الايد هي المصابة. نتأكد ان احنا نضفنا المنطقة المصابة وبعدين بنبدأ نجففها. نبدأ نحط الكريم بأطراف الأصابع وبندلك برفق عشان نضمن امتصاصه بشكل كامل،
ونحرص دايما على نخلي الجلد مكشوف. وبشكل عام قبل ما ندهن الكريم على الجلد وبغض النظر عن المنطقة المصابة، فضروري ان احنا نستشير طبيب متخصص عشان وحده هو اللي بيحدد نوع الإصابة اللي انتي بتعاني منها، بيحدد الجرعة اللي تناسبك، بتحدد المدة الزمنية اللي هتمشي عليه الكريم. وكمان مهم ان انتي تخبري الطبيب على كل الأدوية اللي انتي بتستخدميها، او لو كان عندك يعني أمراض معينة زي كبد، كلى، مشاكل في المرارة أو غيرها، تخبريه على كل الحالة الصحية بتاعتك عشان يعني يحدد هل الكريم هيكون مناسب معاكي ولا لأ. ومهم ان احنا نبعد الكريم عن منطقة محيط العين، لان المنطقة دي بتكون حساسة جدا، لو دخل الكريم جوه العين ممكن يسبب كتير من المشاكل. لو دخل بالغلط فبنغسل المنطقة دي كويس جدا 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 بكمية كبيرة من المية. في حالة الحمل والرضاعة او لو كنتي بتخططي للحمل، فالافضل برضو ان احنا نستشير الطبيب علشان لو استخدمناه يكون في امان وما يكونش في اي خطر على الام او الجنين. ومينفعش ان احنا نطبق الكريم على منطقة كبيرة من الجسم، بل ان احنا بنحطه فقط على المنطقة المصابة. وعلى الرغم من فوائده الكتيرة، ولكن زيه زي معظم الأدوية ان هو قد يسبب بعض الأعراض الجانبية زي ظهور الجفاف أو حكة في موضع استعمال الكريم أو التعرض لرد فعل تحسسي. فعشان نتجنب كل هذه الأعراض فضروري ان احنا نعمل اختبار حساسية بسيط على على منطقة صغيرة من الجلد، ونراقب المنطقة دي لو ظهر فيها اي علامة من علامات التحسس زي الاحمرار او الحكة او الهرش او التورم او غيرها من العلامات، فنعرف ان الكريم غير مناسب لينا. وفي الحالة دي نتوقف عن استعماله ونستشير الطبيب. اتمنى ان انتوا تمشوا على خطوات طريقة استخدامه. بلاش مبالغة في استخدامه ان احنا نحط منه كمية كبيرة بغرض ان احنا نتعالج بشكل اسرع، لان ده بيعرضك لسوء الاستخدام. ده بيسبب مشاكل اكتر واكتر وبيسبب لك زيادة في التحسس. ومن كل قلبي بتمنى لكل حد دايما الشفاء بشكل اسرع وبشكل كويس. اتمنى لكم السعادة والصحة من قلبي. الفيديوهات اللي فاتتكم هي ظاهرة دلوقتي على الشاشة، اتفرجوا عليها وشوفوها لانها فيديوهات في القمة. ولو حد من حبايبكم او اصحابكم من اي مشكلة جلدية فبعتوله الفيديو ده لعل هو كمان يستفيد. انشريه بقى في جروبات كتير، شيريه على صفحتك الخاصة على الفيسبوك، وما تنسيش تعملي لايك كتير لان اللايك بيفيدنا جدا جدا وبيكبر عيلتنا اكتر واكتر. شكرا على دعمكم وشكرا على كل الحب. بتمنى لكم الصحة والخير والسعادة من كل قلبي. احلى متابعين في الدنيا، بحبكم واشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله.